Salam alaikum, j'espère que vous allez bien. Ben, moi ça va, franchement je suis super contente. Aujourd'hui je me suis réveillée sur les 1000 abonnés. Franchement je tiens à vous dire merci, merci, merci du fond du cœur. Ça me motive encore plus à vous faire plus de recettes. Franchement c'est magnifique. Merci beaucoup à mes nouveaux abonnés. Et j'espère Inch'Allah que je vais pas vous décevoir. Donc voilà, اليوم Inch'Allah غادي نديرو une recette de menu. كما راكم تشوفوا هنايا راه عندي الدنجال que j'ai coupé هكا en lamelles. Bon, les ما يبغوش la peau, انا تاني ما نبغيش la peau, mais franchement في هاد la recette il faut absolument le garder parce que sinon غادي en fait parce que après هادو on va les enrouler ومن ما تكونش la peau غادي شغل يتفتوا. Donc voilà, je vais prendre le plateau le four, le plateau اللي يروح directement le four. غادي نجي نستفهم هنايا وندير عليهم غير الملح باسكو الملح on sait très bien بلي يقلع هذاك الماء تاع الدنجال. اون فوا تشوفوا بلي الماء بدا يخرج عاد تحطوهم في الفور. وكاين اللي يبغي يقليهم يا اوكان بروبليم، c'est-à-dire كل واحد وكيفاش. انا جيساي ديفيتي لو ماكسيموم تاع الزيت، دوكو جو بريفير نحطهم في الفور. دونك فوالا اني استفت هادو الوالا، غادي نرش عليهم الملح و جو في لي ليسي ا بو بري واحد 10 à 15 minutes ومن باش هذاك كاع الماء اللي كاين في الدنجال يخرج، ومن بعد نحطهم في الفور. فوالا هنايا كيما راكم تشوفوا جي ليسي واحد 10 minutes، بعد غادي نحكم بابي ابسوربون ونشفهم هذاك الماء، من بعد نحطهم في الفور اللي نكون مجداتها 180 دوغري ونخرجهم لو فور اون فوا نشوفهم طاو. ensuite هنايا pour la sauce اللي غادي نستعملها مع الدنجال غادي نحط à peu près une cuillère à soupe de huile de coco. نحط عليها هنايا عندي حبه تاع بصله صغيره، ندير عليها شويه ملح، وهنايا عندي دو غروس طوماط اللي قلعت لهم لابو وقطعتهم اون بتي دي. نزيد عليها ان بو دو بوافر نوار فلفله كحله ونخليها طيب في خاطرها. اون فوا تبدا تبدل لا كولور تاعها نزيد عليها لا فيوند هاشي و اون كويير كافي طوماط كونسونطري. مي يليق نخلو شويه هذاك لو جو باش يزيد ينفع اون فات الدنجال باش يطيب بيان من يكون في الفور. دونك هنايا نزيد لا كويير كافي تاع طوماط كونسونطري، وهنايا عندي ا بو بري 300 غرام تاع فيوند هاشي. فوالا نخلطهم كاع مع بعض نخلي اللحم يطيب. دونك هنا فوالا اون فوا اللحم تاعي طاب نوخرها دو كوتي ونخليها تبرد هكا باش ما يعبنيش كي نعمر لي زوبرجين. ensuite هنايا pour la sauce بيشاميل عندي à peu près 50 غرام دو بور غادي ندوبها، وهنايا زدت عليها ان بو دويل دو كوكو مع الثوم. اللي ما يبغيش الثوم في لاصوص بيشاميل ماشي اوبليجي يزيدها. فوالا ندوب الدهن تاعي. فوالا دونك اون فوا داب الدهن تاعي هنايا عندي ا بو بري 2 كويير سوب معمرين غايه تاع فرينه. دو بريفيرونس تخلطوا توجور بلا كويير تاع اللوح. هنايا لا فارين نزيدوها اون دو فوا. فوالا والحليب اللي تزيدوه عليها دو بريفيرونس يكون شويه دافي، ما ديروهش بارد، نديروه شويه دافي. فوالا غادي نبدا نزيد هنايا الحليب.
les accidents de travail. Voilà, il faut pas s'arrêter de tourner. Bon, le halib ماشي غير كاسة. هنايا راني درت quasiment 2 verres وغادي ندير le troisième, mais en attendant نخلطو bien. Je vais rajouter du sel ou un peu de noix de muscade. Voilà, ماشي بزاف. Où je continue de mélanger en même temps نزيد عليه الحليب. Donc هنا كيما قلت لكم ça m'a pris à peu près 3 verres. Une fois تشوفوا la sauce هكا ولات ليس تقلوها على لو فو. كاين اللي يزيدوا عليها الفرomage et moi franchement personnellement j'aime pas. Je préfère le goût تاعها هكا parce que كي ديروا الفرomage غادي يقلع هذاك لو goût تاع la noix de muscade. Et moi je préfère le goût de la noix de muscade mieux que le fromage. Parce que le fromage automatiquement غادي نزيدوه فوق le gratin. Donc je préfère la laisser comme ça. Donc هنا une fois اللي كملت مع la sauce ou la viande hachée, هنا غادي نجي نحكم ندير شويه تاع la crème la sauce béchamel dans le fond تاع le plat تاعي. غير شويه ماشي بزاف. Ensuite, نحكم واحدة تاع الدنجال une petite cuillère غادي نعمرها enfin نحط هكا و je vais l'enrouler ونستفهم حبة حدا اختها. وماذا بكم كي ترفدوا لا فارس تاعكم سيو ما ترفدوش الماء تاعها باش الدنجال ما يتقلش بزاف وتخلوه من بعد. الماء هذاك نستعملوه من بعد افون ما نحطوا لو غراتان في الفور. دونك هنا فوالا اون فوا كملت التستاف تاع لي زوبيرجين غادي نحكم هذيك لا صوص اللي بقات لي كاع لا فيوند هاشي ولي طوماط اللي بقات لي نحطها من الفوق. نسي نفرش كاع على كاع لا سيرفاس. دونك فوالا راني فرشتها كاع ومن بعد نحكم لا صوص تاعي. جو في بيان لا ميلونجي باسكو دي فوا من الفوق دير اون كروت الوغ كو انا راني باغيتها تقعد ليس. فوالا ونحطها من الفوق على كلشي. فوالا نسيي نغطي كاع هذاك اللحم تاعي. فوالا ensuite نحكم الفرomage غابي ونحطه من الفوق عليها. ensuite نحطه في الفور اللي يكون ديجا حامي على 180 degrés pendant à peu près 35 minutes. Ensuite, هنايا pour le deuxième plat, غادي ندير des briques mais en forme تاع المحاجب. Vous allez voir, c'est super simple à faire et super bon. Donc هنا غادي نحط une cuillère à soupe de huile de coco. هنايا عندي une courgette اللي قطعتها هكا en petits dés, un oignon rouge et 2 gousses d'ail. غادي نحطهم على النار. فوالا نخليهم يطيبوا غايه. ensuite غادي نزيد عليهم الدجاج. هنا تاني اللي قطعته اون بتي دي هكا. سينو تقدروا تستعملوا فيوند هاشي الا كان ما عندكمش الدجاج. دونك هنايا غادي نزيد الملح
فلفله كحله نخلطهم معايا ونخليهم يتقلاو في خاطرهم. دونك هنا اون فوا نشوفوا بلي لي كورجيت بداو يولوا ترونسبارون والبصله ثاني تاعي بدلت غايه، غادي نجي نحط عليهم الدجاج. هنايا عندي ان بلون بولي اللي قطعته هكا اون بتي دي، وهنايا عندي بابريكا، هنايا عندي ليبيس تاع الكباب، هنا الكمون وهنا كركم. فوالا نخلطهم كاع ونبلع على الطاجين تاعي ونخلي الدجاج يطيب في خاطره. انسويت هنايا لا دوزيام ايتاب تاع لي بريك، هنا عندي حبه تاع بيض، نزيد عليها كاس تاع حليب بيض قد هاك، ولو ميم فيغ مي ماشي معمر كاع تاع زيت. غادي جو بيان ميلونجي لو تو. فوالا دونك هنا جي بيان ميلونجي لي 3 انغريديون. غادي نجي نحكم لا فوي دو بريك تاعي ونحطها الداخل. بون هنايا لا فوي ما نخليهاش بزاف في هاد لو ميلونج سينو غادي تتقطع، صدير الا خليتوها بزاف غادي الورقه تاعكم كاع تتفتت. فوالا غادي نجي نحط لا فارس تاعي او ميليو ونزيد عليها الفرomage غابي، فوالا ونبلعها نبلعها كيما لي بريك نورمال. sauf que là غادي نزيد لا دوزيام فوي نحطها تاني في هذاك لو ميلونج. كيما قلت لكم ما تخلوهاش بزاف، سيرتي الا تغطسوها كاع مي يفو با تقعد بزاف في الميلونج. فوالا هنايا غادي نحطها على هاد لو كوتي وتكون المقله تاعي ديجا واجده حاميه باش نقليها ديريكتومون وما ندير اوكين ماتيير غراس. فوالا دونك هنايا استعملت المقله اللي نقدر ندير بها لي كريب ولا المحاجب. غادي نرفد ديليكاتمون لا بريك تاعي ونحطها كيما قلت لكم اوكين ماتيير غراس، نخليها طيب في خاطرها من لي دو كوتي. دونك فوالا لي زامي لو منيو اللي راني وجدته اليوم. دونك هنايا درنا لو غراتان دوبرجين. ان شاء الله سو سوار سور انستغرام جو في فو بوستي اون فوتو باش تشوفوه كي داير على الانتيريور. وهنايا لي بريك اللي قلت لكم اون فورم دو محاجب. هنايا جي كوبي وحده جوست بور فو مونطري، هاي اللي كي طابت. ما قلت لكم ما تزيدوا اوكين ماتيير غراس في المقله اللي تقلوا فيها. ابري لا فارس هنايا انا درت دي كورجيت دي زونيون، تقدروا تزيدوا دي طوماط، ديروا واش عندكم. Donc voilà, si vous avez aimé mes recettes d'aujourd'hui, n'hésitez pas à partager la vidéo, de la liker. Et pour les nouveaux abonnés, je vous dis franchement marhaba bikoum et merci beaucoup pour les 1000 abonnés. Sur ce, je vous dis bon appétit et à très bientôt.